السلام عليكم. تتذكرون من قلت لكم اكو تنور خبز تبي باوكلاهوما سيتي؟ والتنور كان كلش عجيب، جد اني ما خبازه بس ما شايفه هيك تنور. طلع التنور مشترينه من الاباما، بس الاباما مشترينه من ميشيغان. جيت للمحل مالت ميشيغان، اصلا ارخص، الكبير كلش ب 450 والوسط ب 350، بس البضاعة راح توصل ب August. زين، المحل اسمه Happy Land. زين عيوني، وشوف المخبازة، اويلي صدق مخبازة. طبعا خبزت بيها ما توقع الخبز، لان الخبز اذا ما ضربتي حيل راح تنزل الخبزة توقع. هذا نهائيا ما توقع، بس بيش؟ ب 30 دولار، يعني زين. يلا انتظروا من عندنا ان شاء الله كل شيء جديد، فدوى عينكم. وبس يجي التنور اني اسوي لكم اعلان عليه وتدللون من عيوني. لا تنسون والدي من الدعاء، اي شيء تستفادون من عنده. ما شاء الله.